السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نهضروا على لي تيب ديال القرايه اللي كاينين في لي زيكول بريفي بيان سور. دخنا كل ايكول كتكتب السميه اللي بغات، هادي بيلانغ، تريلانغ، ميسيون، كامبريدج، شي سميات اخرين ما بقيناش كنعرفوهم شنو هما. غنحاول نقرب ليكم على حسب داكشي اللي لقيت من معلومات. آه، شنو لي سيستيم اللي كاينين في المغرب بالنسبه لي زيكول بريفي. دونك نبداو بلو سيستيم الاول اللي هو البيلانغ. لو سيستيم بيلانغ هو العادي اللي تنعرفو كاملين، اللي كاين في لي زيكول تقريبا كاملين من الرخيصه حتى الغاليه، اللي هو القرايه بالعربيه وبالفرنساويه. دونك تيقراو وليدات لي ماتيغ سيانتيفيك بالعربيه اي فرونسي، تيقراو ان بروغرام ماروكان معروف. كل ايكول تتعزل الكتوبه اللي بغات على حساب المكتبات اللي كاينين هنا والمطبعات بلوتو اللي كاينين هنايا اللي كاينين هنا في المغرب. كاين اللي تيقول لك لا حكا حنا كنجيبوا الكتوبه من برا وداكشي. المهم سان سيستيم كي ستاندار. على فان ديال هاد لي زيتود الوليدات تيولي عندهم مورا الدراسه الثانويه باك مغربي اللي كيخليهم يدخلوا لي كونكور ولا لي كونكور ديال لي زيكول وديال لي زونيفرسيتي اللي كاينين في المغرب. كاين لو سيستيم ايدوكاتيف الاخر اللي هو لي كام ايتود كاثوليك وماروك. الناس ملي كيسمعوا ايتود كاثوليك وماروك كيتخلعوا، تحسب لهم الناس غادي يقريوهم الكاتيشيزم زعما المسيحيه. هادو سيتي دي زيكول اللي كنا كنقولوا لهم شحال هادي لي زيكول ديال الرهيبات ديال لي سور. كانوا ملي كان استعمار في المغرب كانوا تيقراو فيهم اكثريه الناس ديال الفرنساويين والنصارى اللي كانوا هنايا في المغرب، والوليدات ديال الاعيان اللي كانوا هنا في المغرب. من بعد ملي مشى الاستعمار بقاو هما ما مشاوش. هادو سي دي زيكول اللي تابعين ليغليز في الرباط. دابا مازال تيقريو الوليدات ولكن ما بقاوش لي سور. ها هما خليت لكم لا ليست ديال لي زيكول اللي مازال تابعين لي كام. هادو كانوا معروفين باثمنه مزيانين وان سيستيم كي تري بيان، ولكن راه سي ان سيستيم دابا مغربي بكل شيء بالقرايه العاديه اللي تنعرفوا حنايا. كاين لو سيستيم ميسيون فرانسيز اللي هو لايف انا ما صدقتش تخرج ليا. المهم لي زينيسيال ديال اجونس بور لانسينيمون فرونسي ا ليترانجي. الوغ هاد لي زيكول كاينين فيهم جوج ديال الانواع ولا ثلاثه. انا غندير لكم لا ليست ديالهم غادي تشوفوها في لا بريزونطاسيون، ولكن انا نهضر لكم عليهم بشكل مختصر. كاين فيهم لي زيكول اللي كيكونوا تابعين ديريكتومون، سي دي زيكول فرانسيز كيكونوا تابعين ديريكتومون لانسينيمون فرونسي، تعطوا ان دبلوم فرونسي. هما كاملين تعطوا ان دبلوم فرونسي. وكاينين دي بارتنير بريفي بحال دابا شي ايكول كتومولوغا ميسيون فرانسيز، وديك الساعات هما كيعطيو لو ميم دبلوم. لا ديفيرونس هي انك ملي تبغي دوز لو كونكور ديال باش تدخل لوليداتك لهاد لي زيكول اللي كيكونوا جيستيون ديريكت من فرنسا. هادوك تدخل لي تيست ادميسيون كيدوزو ديريكتومون سور انترنت، لانسكريبسيون سور انترنت، كيشدوك تي افيكتيوك ليكول اللي مسلكاهم في لا ريجيون اللي مسلكاهم. الوغ كو ملي كتدخل اون ايكول اللي كتكون ديال ان بارتنير بريفي، شي واحد عنده ايكول و اومولوغاها من عندهم من ميسيون، هذيك الساعه تدوز لي تيست عندهم ليكول وهما اللي تيصيفطوا لو دوسي ديالك لا ميسيون فرانسيز. دونك كاين كيف قلنا اون جيستيون ديريكت، هي هذوك اللي كيسميوهم او جي دي، جيستيون ايتابليسمون دو جيستيون ديريكت. وكاين الاخرين اللي انديريكت ولكن سي دي زيكول مغربيه، دي زيكول ماروكان اللي خداو لاكريديتاسيون من عند هاد لو ريزو دانسينيمون فرونسي، واللي تيقراو الوليدات عندهم كياخذوا حتى هما في الاخر ان باك فرونسي اللي معترف به بيان سور في فرنسا. دونك الوليدات يقدروا يدوزوا امتحانات هنايا في لي زونيفرسيتي مغربيه ولا زيكول مغربيه، ويقدروا يمشيو يدوزوا اوسي امتحانات ولا يمشيو يلتحقوا بالجامعات ولا لي زيكول اللي كاينين في فرنسا سون بروبليم.
أنا حطيت لكم هنا لو لين ديال لي كونديسيون ديال لاكسبتاسيون ديال لي دوسي ديال الناس اللي باغيين يدخلوا وليداتهم من هاد لي زيكول de mission française. دونك غادي تدخلوا ليه في هاد لو لين راه كتبتو لكم هنايا كتلقاو فيه المعلومات كاملين على هاد الشيء. وكاين واحد لو سيستيم اللي هو الكامبريدج اللي كتبوعيه ما تقلب على لي زانفورماسيون عليه كتوحل. لي زيكول تقريبا كاملين كاتبين كامبريدج عندهم في لا بوبليسيتي ديالهم تيقول لك تنقريو لونغلي. انا لا ديفيرونس اللي فهمت بيناتهم مورا ملي سولت بزاف ديال الناس هي انه كاين الكامبريدج اسسمنت انترناشونال وكاين الكامبريدج اسسمنت انجليش. هذاك الكامبريدج اسسمنت انترناشونال هذاك تيخلي الوليدات اللي كيقراو فيه انهم في الاخر ديال لي زيتود ديالهم عندهم الحق باش يدوزوا ان باك انجلي دونك ان ديبلوم انجلي اللي تخليهم يدخلوا لي زونيفرسيتي انغلوفون بما فيهم جو بونس l'Angleterre, les États-Unis et quelques pays anglophones. المشكلة اللي فيه انه الا خديتي ان باك انجلي ما عندكش الحق ولا غير معترف به في المغرب دونك ما عندكش الحق انك دوز لي كونكور ديال لي زيكول لي يونيفرسيتي في المغرب. هاد لي زيكول اللي معترف بهم فيهم هاد لو سيستيم كامبريدج اسسمنت انترناشونال اديوكيشن هادو هما اللي حطيت لكم في لا ليست غادي تلقاوهم عندهم في لو سيت ديالهم. هاد واحد جوج 3 4 5 ديال لي زيكول في كازا بوحدهم هما اللي معترف بهم في هاد لو سيستيم. لي زيكول الاخرين كاملين عندهم ما يسمى بالكامبريدج اسسمنت انجليش سواء عندهم واحد لوتوريزاسيون من كامبريدج باش يقريو دي زور رونفورسي ديال لونغلي. دونك في الاخر تيعطيوك ان دبلوم عادي مغربي ولكن تيقريو لونغلي. كاينين اللي عندهم الحق انهم يدوزوا لي تيست ديال لونغلي لي ديفيرون نيفو عندهم في ليكول كم عندهم الحق انهم غير يبريباريو لي زيليف و لي زانفون لهادوك لي تيست اللي غادي يصيفطوك في الاخر دوزهم في ان سنتر دو لونغ اغريي كامبريدج. المهم في لي دو سيستيم لافونتاج هو القرايه ديال لونغلي. لو بروميير سيستيم كامبريدج اسسمنت انترناشونال اديوكيشن اللي تيخليك يمكن لك تاخذ الباك انجلي باغ لا سويت. لافونتاج انك كتقرا حتى لي ماتيير ساينتيفيك ان انجلي دونك الوليدات تيوليو مزيانين بزاف في لونغلي. ولكن الا كان شي واحد عارف راسو في الاخر راه ما غاديش يصيفطوا وليداتو على برا باش غادي يقراو في ان بيي انغلوفون كنقول انا ما كاينلاش طاهيه لا ماجوريتي ديال لي زيكول تيجيو تيجيو حتى للكوليج والوليدات ما تيأذنوش هذاك لو سيستيم انجلي كومبليتمون انجلي باش ياخذوا ان باك انجلي وتيكملوا ان باك نورمال. ولكن في وقيته اللي كانوا قراو فيها هذاك لو سيستيم باغ اكزومبل في البريمير ولا من لا غراند سيكسيون حتى وصلوا للكوليج تيكونوا اكتسبوا واحد المهارات لغويه اللي هي مزيانه بزاف حيت حتى لي ماتيير ساينتيفيك حتى هما تيقراوهم بالانجلي. المهم هادشي اللي لقيت كمعلومات على هاد لي سيستيم اللي عندنا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اذا بغيتوا شي معلومات اضافيه كتبوها لي في التعاليق و اتري بيانتو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنعاود دابا في لا فيديو تيبان ليا كاينين شي حوايج مكتوبين عزلتهم على ود لا كولور ديال لا ديابو ما باينينش مزيان. اللي محتاج لا بريزونطاسيون سو فورما فيديو ولا باوربوينت يخلي لي لادريس ميل ديالو في التعاليق ولا الواتساب ديالو في التعاليق وانا نصيفطها لكم ديريكتومون. السلام عليكم.